السلام عليكم شير ايكونوميست ومرحبا بكم encore une fois في القناة ديالكم. معكم نادر بروف ديكو سوتيان، وكيف ما وعدتكم اليوم غادي يكون لا فيديو ديالنا اليوم اللي كيطرق لي غرافيك دي زيلاستيسيتي بري دو اكس بري دو ايغريك اي ريفونو بالنسبة للكونسوماتور. هذا كيتعتبر بارتي 3 بالنسبة ليكزارسيس ديال ليكزامان ديال لا ميكرو ايكونومي وتتم لا فيديو اللي فات. وكيف ما وعدتكم اليوم غنديروا لي غرافيك ديال هاد لي زيلاستيسيتي. دونك كان وعدنا كيف ما شفتوا في لا فيديو اللي فات بالنسبه للمشكل ديال لانفيرسيومون ديال ليكرون. راه انا درتو خصيصا هكذاك باش ديروا بلان ايكرون وتقرا في التليفون بشكل واضح وبشكل عادي. وهاد لا فيديو هذا غيتصور بشكل عادي عكس لا فيديو اللي فات. دونك مرحبا بكم encore une fois. نبداو لا فيديو ديالنا. بالنسبه للاستيسيتي ديال اكس بارابور على البري دو اكس، كنت قلت لكم بانها كتسمى الاستيسيتي بري ديريكت. داكوغ، كتسمى الاستيسيتي بري ديريكت. داكوغ، حيت هي الاستيسيتي او بيان المرونه، لا رياكسيون ديال الدوموند ديالنا ديال لاشا ديالنا ديال الاقبال ديالنا على هاد البيان ديال اكس، ياك بالنسبه للبري ديالها. داكشي علاش كنسميوها البري ديريكت. داكوغ، كنا درنا الكالكول ولقينا بالضبط القيمه المطلقه ديال ناقص 0.17 اللي هي 0.17 ou bien 0,17. D'accord. Le commentaire, ben mettre un raisonnement, un commentaire élasticité faible. D'accord. وما تشوفوش هاد الريزونمون هادي حتى ندير لكم لو غرافيك. داكوغ. بالنسبه للاستيسيتي فابل يعني التحرك ou bien changement ou bien la variation ديال la demande ديال x en fonction ديال prix ديال x faible. D'accord. يعني التحرك ديال راه ممكن ديروا x بارابور ا بي دو x ou bien بي دو y. علاش الناس سمعتهم بجوج؟ لان عندهم نفس ليلاستيسيتي. داكوغ. هنا ممكن كما قلت لكم ديروا x بارابور على البري ديال x ou bien x بارابور على البري ديال x. داكوغ. ممكن ديروا لانفورسمون ولكن تحترموا البرانسيب. داكوغ. الوغ باش نكملوا عندنا شونجمون كما قلت لكم ديال x ها هي بارابور ا بري ديال x. دونك شونجمون ديال x غتكون على هذا الاتجاه هذا. داكوغ، في الاتجاه ديالها لانفيني على هذا الاتجاه. داكوغ. الوغ الاستيسيتي فابل يعني الديفلوبمون بيان لا فارياسيون فونكسيون ديال البري ديال x فابل. داكوغ. دونك غتكون bien sûr bien évidemment غتكون croissante en fonction ديال diminution ديال البري ديال x. داكوغ. ردوا بالكم. دونك الاستيسيتي فابل و croissante en fonction ديال diminution ديال x. الا هبط البري ديال x غتكون croissante ولكن فابل. داكشي علاش غندير المنحة على هذا الشكل هذا. داكوغ. وغيكون خطي المنحة ديالها لينير، ياك لينير، ولكن الشونجمون ديالها فابل. وهنا غنوريكم علاش فابل. داكوغ. الوغ ناخذوا هاد البوين هادي نديروا الاسقاط على هاد البوين اللي غتعطينا الاسقاط بالضروره بيان فورسيمون على هاد البوين. هاد البوين هادي كتمثل ليا بري ديال اكس. دونك بري ديال اكس 4 كيعطيني كونتيتي وحده ديال اكس. داكوغ. الوغ هذا هو البوين الاولى. داكوغ. الوغ غادي نتحرك. سيبوزون كو البري ديال اكس هبط من 4 حتى لواحد. داكوغ. حتى لهاد البوين هادي. الوغ هاد البوين هادي ندير الاسقاط على المنحنى ديال اكس غيعطيني جوج في لا كونتيتي ديال اكس.
دونك بري ديال اكس ملي ولا 1 ديرام باغ اكزومبل، ولا الكونسوماتور قادر انه يشري جوج من اكس، يعني دار لوغمونطاسيون ديال لو دوموند ديالو، البوفوار داشا ديالو طلعات، ولكن طلعات بشكل قوي ولا منخفض ولا وحدي. هادشي اللي غنشوفو دابا. دونك من البري من 4 حتى ل1، الوغ لا فارياسيون شحال هي 3. وبيان غديروا واحد العمليه ماكسيموم ناقص لو كور، داكوغ، اللي هو 1. دونك 4 ناقص 1 هي 3. دونك لا فارياسيون 3، داكوغ. بارابور ا اكس الفارياسيون من 1 حتى ل2، دونك لو ماكسيموم ناقص لو كور 2 ناقص 1 هي لو فارياسيون 1. داكوغ. الوغ لا فارياسيون ديال بري ديال اكس 3 بالمقارنه مع لا فارياسيون ديال اكس هي 1. دونك بري ديال اكس تحرك ب3 بالمقابل ان اكس تحركات غير بحال 1. دونك المرونه ولا التحرك ولا رد الفعل ديال لا دوموند ديال اكس ضعيف 1، حيت هبط البري ب3 دراهم باغ اكزومبل، داكوغ. داكشي علاش عطاتنا الاستيسيتي فابل. الوغ دونك لا فارياسيون ديال اكس اللي هي كتساوي شحال 1 صار من 3، 1 صار من 3. دونك لا فارياسيون ديال اكس صار من لا فارياسيون ديال بري ديال اكس، دونك الاستيسيتي فابل، وكيكون المنحنى ديالها على هذا الشكل هذا. صافي، نتمنى تكونوا فهمتوا لو كا ديال لو غرافيك ديال ليلاستيسيتي بري دو اكس ou bien l'élasticité directe اللي هو هذا. الوغ ندوزو l'élasticité revenu، يعني بارابور ا الريفونو، ولكن l'élasticité revenu خرجت لينا فورت. الا باقي عاقل في لا فيديو اللي فات خرجت لينا l'élasticité 1,05، القيمه المطلقه ديال -1,05. الوغ يعني كبر من 1. الغيزونمون الجبريك او بيان ماتيماتيك يعني كبر من 1. الوغ l'élasticité revenu مالها فورت، داكوغ. بارامتر باش كنقارنو هو 0 و 1. الوغ 1.0.5 كبر من 1 بيان ايفيدامون، يعني ان l'élasticité ديالنا الكومونتير فورت، داكوغ. دابا ندوز لو غرافيك كيفاش غادي يكون لو غرافيك. الوغ لو بارامتر ديالنا هو ار، داكوغ. لو بارامتر ديالنا هو ار، ولا دوموند ديالنا ديال اكس هي هذه، داكوغ. دونك اكس اون فونكسيون ديال ار، داكوغ. الوغ ولكن هنا عندنا لو كا ديال لو غرافيك ديال ليلاستيسيتي ار كاين واحد البرانسيب اللي هو كونترير ديال البرانسيب ديال بري دو اكس. علاش؟ لان الريفونو ديالنا ولا الصالير ديالنا كيزيد في البوفوار داشا ديالنا، يعني غيزيد في لا دوموند ديالنا ديال اكس. دونك la demande ديال x croissante en fonction ديال croissement ديال r، d'accord، en fonction ديال l'augmentation ديال r. يعني عندهم واحد la relation croissante، x croissante الفونكسيون ديال x مالها croissante en fonction ديال r، d'accord. ما عندهمش واحد la relation inverse، d'accord. دونك يعني الاكس كتزاد كيما قلت لكم في هذا المنحى هذا لانفيني ديالها وبين الما لا نهايه ديالها، والار هكذا. دونك ولكن الاكس كتزاد اكثر من ار، حيت كيف ما قلت لكم عندنا ليلاستيسيتي ريفوني خرجت لنا في لا فيديو اللي فات، في ليكزارسيس اللي فات، فورت. دونك الشونجمون ديال اكس، التقدم ديال اكس، لا دوموند ديال اكس كتزاد اكثر من ار. كيتحرك كيتزاد لينا الصاله غير واحد شويه، كنديروا واحد لاشا كثيره من واحد البيان،
d'accord. Par exemple واحد البيان اللي هو de première nécessité par exemple يعني خاصنا غير السالير يتزاد ونزيدو من لا دوموند ديال هذاك البيان. هذا هو لو كا ديال هاد ليلاستيسيتي هذا. الوغ لو غرافيك ديالنا وبيان المنحه ديالنا لا كورف ديال اكس غادي يكون على هذا المنحى على هذا الشكل هذا داكوغ. هو كرواسونت اون فونكسيون ديال ار اكس كرواسونت اون فونكسيون ديال ار العكس داكوغ. هنا عندهم علاقه عكسيه داكوغ انفيرس. هنا عندهم علاقه تناسبيه وبيان علاقه يعني غاديين اون باراليل داكوغ. هنا جمعت بري ديال اكس بري ديال ايكغيك باش ما تدوخوش باش ما تلفوش حيت عندهم نفس ليلاستيسيتي فابل دونك ممكن نجمعهم هنايا داكوغ. حيت ما عندي حسبت ليلاستيسيتي بارابور ا لا ديريفي داكوغ. ما عنديش واحد القيم في واحد لو طابلو باردون اللي غادي ندير غرافيك ديال بري ديال اي بوحدو والغرافيك ديال بري ديال اكس بوحدها. دونك عندي لو كالكول ديال ليلاستيسيتي غير بالديريفي داكوغ. دونك عندي ريزولطا واخا هما دو ريزولطا ولكن ما عنديش القيم ديال بري ديال اكس و بري ديال ايكغيك في ليكزارسيس اللي خاصني اوبليغاتوارمون ندير دو غرافيك داكوغ. دونك عندهم نفس الكومونتير او بيان نفس لو تيب ديال ليلاستيسيتي دونك نجمعهم بجوج داكوغ. باش نرجع لهنايا ليلاستيسيتي اون فونكسيون ديال ار. دونك المنحنى ديالها كيكون على هذا الشكل ديالها الدوموند ديال اكس قويه بالنسبه للدوموند ديال ار. علاش احنا غنشوفوا فورت؟ علاش باغ اكزومبل نشوفوا هاد النقطه هذه اللي هي باغ اكزومبل جوج 3 ان بو بري 3 جوج 3 un peu près d'accord جوج 3 داكوغ. انا في النقطه الاصليه داكوغ في النقطه الاصليه غادي نتحرك غادي نزيد يونيتي وحده 3 مثلا كان 2000 درهم. هنا كتعبر على التدريجات ياك بالالاف. هنا كان 2000 درهم ولا 3000 درهم باغ اكزومبل. دونك غنشوف 3000 درهم شحال ولات كدير ليا ديال لا دوموند وبيان شحال تحركات لا دوموند ملي تزاد ني السالير ولا 3000 درهم باغ اكزومبل. فوالا عطاتني 8 باغ اكزومبل وي باغ اكزومبل 8 القنطار مثلا ديال جو نسي با مثلا ديال لا فارين باغ اكزومبل باغ موا مثلا ولا باغ 6 موا باغ اكزومبل. يعني زدت في البوفوار داشا من حيت البيان ديال وبيان برودوي ديال لا فارين باغ اكزومبل داكوغ. دونك لا فارياسيون ديال ار البارامتر ديالنا الكونترول ديالنا هو هذا le maximum moins le cours, le revenu en cours, le maximum bien le revenu en cours ou bien l'original ou bien le بدئي هو جوج. دونك 3 ناقص جوج la variation ديال R هي 1. alors بالمقابل la variation ديال X le maximum 8 و le cours هو 3. دونك هذه كلها variation. Donc le maximum ناقص le cours 8 moins 3 c'est 5. Donc la variation 5. Vous voyez? Donc تحرك le R غير بواحد عطاني واحد الشونجمون واحد لا دوموند اللي هي كبيره كبرات واحد ردة الفعل ديال هذاك الكونسوماتور باغ اكزومبل ديالك نتايا لا فارين زدتي 5 كنتار من لا فارين باغ اكزومبل. vous voyez واحد سونسيبل. هذا هو المصطلح اللي كنقلب عليه حساسه. غير زاد الريفوني ديالنا غير
paramètre صغير اللي هو par exemple 1000 dirhams تزاد la quantité demandée. D'accord? Donc العلاقة بيناتهم forte. L'élasticité X par rapport au revenu, élasticité forte. D'accord? Qui تحرك le paramètre ديالي ou bien le coefficient ديالي ou bien le facteur ديالي المحرك ديال X اللي هو R كيتحرك شويه كتحرك لا دوموند ديال X بزاف. كندير واحد لا دوموند كبيره كنشري بزاف منها. داكوغ؟ بحال مثلا نعطيكم واحد المصطلح شبيه بحال هاد لو كونسوماتور خاصو غير السبه سونسيبل من حيت هذاك البرودوي اللي هو لا فارين او بيان لو تي باغ اكزومبل اللي كتسلكو ديما في لا طابل ديالكم هي كيتزاد الريفوني شويه كطلع لا دوموند. دونك لا فارياسيون ديال اكس اللي هي 5 ها هي ديال اكس 5 مالها بالمقارنه مع لا فارياسيون ديال ار اللي هي 1 كبار من 1. دونك كبر من 1 اللي هي كبر من الريفوني الفارياسيون ديال الريفوني. دونك الفارياسيون ديال اكس كبر من الفارياسيون ديال ار. دونك élasticité forte. D'accord? Forte. Alors هذا هو الجرافيك ديالها وهذا هو الريزونمون ديالها. لو جرافيك ضروري بالتدريجات وباش تعطي واحد ليكزامبل ماتيماتيك تاخذوا تدريجات تاخذوا قيم ودير واحد الريزونمون لوجيك ماتيماتيك الجبريك تحت لو جرافيك و ديروا لا ريلاسيون بين هاد لي شيفر هادو بين هاد لي فالور ديالو مع اكس و ار وعاد تعطيو لو كومونتير. داكوغ؟ البروف راه البروف تيكون فاهم ولا انا راه تنكون فاهم ولكن تنبغيك انت تقنعني بانك انت فاهم ماشي غير دير غير تخربيشه هكذايا ودوزو غادي يعطيك لا نوت ديالك. لا اعطيه واحد convention bien واحد démonstration. D'accord? Il faut que j'être ou bien il faut que le prof être convaincu مقتنع بلا نوت باش يعطي بالريزونمون ديالك وبلا السوليوشن ديالك لا ريبونس ديالك باش يعطيك لا نوت كامله. داكوغ؟ هذا هو الغلط اللي كديروا. هذه نصيحه زعما مني ليكم باش ما تطيحوش في مشكل في الاكزامان ديالكم وتقولوا هاد النقطه ما نستحقاش ولا لا. كلشي داكشي اللي عندك خرجو وبلا لوجيك واحترم لي زيتاب واحترم لا لوجيك حيت لا سيونس لوجيك اي سيونس لوجيك. داكوغ؟ دونك هذا هو الجرافيك ديالنا. داكوغ؟ وهذه غنزيدها مني ليكم انايا غنزيدها سيبوزون كو هاد لو كات حطات غنزيدها ليكم. داكوغ؟ بالنسبه المتتبعين ديال القناه ديالنا والمتتبعين ديالي نزيدها ليكم باش اوكا او تحطات هاد لو كا هادي تكونوا عارفينها. داكوغ؟ غادي زدتها مني ليكم انايا. داكوغ؟ سي با غاف. الوغ سميتها l'élasticité de x par rapport à p de n. زدت un prix de n. D'accord? Supposons que l'élasticité, la valeur absolue de l'élasticité est égale à 1. Exactement 1. Pile. D'accord? كيف ما كنقولوا. Alors le commentaire ديالها on est dans le cas d'une élasticité unitaire. وحدية. Unitaire. يعني كيتحرك البري بوحده واحد الوحده وبوين واحد القيمه اللي هو البري ديال ان حتى اكس كتحرك تناسبيا بهذيك القيمه يعني بهذيك لا فالور. داكوغ؟ بنفس لا فالور باش تحرك البري ديال ان بنفس لا فالور باش كتحرك اكس يونيتير. داكوغ؟ دونك كيف ما كتعرفوا لا دوموند ديال اكس هي كرواسونت اون فونكسيون ديال لا ديميسيون ديال كيلكو سوا ان بري. داكوغ؟ عندهم علاقه عكسيه كيهبط البري كطلع اكس. دونك كطلع اكس في هذا المنحى هذا كيما قلت لكم في لي زوغ غرافيك. دونك الانفيني ديالها هكذا في المحور الافاصيل وبيان لاكس دي زابسيس. داكوغ؟ دونك
المنحى ديالها غادي يكون على هذا الشكل هذا، وغنقول لكم علاش الشكل هذا. تقريبا غادي الا كملنا حتى المحاور بجوج غادي يعطينا زوايا متساويه. داكوغ، غادي يعطينا زوايا متساويه. وغندير معكم اكزامبل كيف ما اكزامبل ماتيماتيك كيف ما درت هنايا، وغادي تقنعوا البروف علاش غيكون لا كورب ديال لا كونتيتي اكس او بيان اكس على هذا الشكل هذا. داكوغ. الوغ قلت لكم بان كيكون لا فارياسيون كتكون يعني كتكون ستريكتومون بروبورسيونيلمون، تناسبيه بمعنى الكلمه حقا. الوغ نديرو اكزامبل. باغ اكزامبل البري ديال ان اتيغال 5 عطاتني ندير البروجيكسيون على المحور الافاصيل ديال اكس على اكس، عطاتني لونيتي واحد. الا كان بري ديال هاد البيان 5 كناخذ واحد. الوغ نحاول ننزل باغ اكزامبل ب3، ننزل حتى ل3. داكوغ، ننزل حتى ل3. الوغ ملي نزلت من 5 حتى ل3 الشونجمون ديالي وبيان لا فارياسيون ديالي جوج. 5 ناقص 3 جوج. الوغ ملي نزل حتى ل3 بروجيكسيون على لا كوب دو اكس وبيان ديال اكس غيعطيني الاسقاط الموالي. غيعطيني الا درت الاسقاط على اكس غتعطيني 3. الوغ دونك من واحد يعني در ملي تحركت بجوج بري ديال ان. داكوغ، شحال عطاتني لا دوموند، شحال عطاتني الشونجمون ديال لوغمونطاسيون ديال اكس، شحال عطاتني جوج. من واحد حتى ل3 جوج. 3 ناقص واحد جوج. دونك لا فارياسيون ديال اكس جوج. داكوغ. دونك lorsque je diminue la valeur de près du n de 2 unités, alors j'ai automatiquement une augmentation de x de 2 unités. 2, 2. Vous voyez? نزيد نكمل. Par exemple, أنا في البري en cours ها هو، عقلوا معايا. أنا غنزل من 3 حتى لجوج. فوالا بري مثلا بعد غدا غيولي 2 دراهم. دونك غندير بروجيكسيون ديال البري ديالي على لا كورب ديال اكس اللي بدورها غتعطيني لا بروجيكسيون على محور الافاصيل ديال اكس غتعطيني 4. داكوغ، كيف ما تفكرتم مفكرين معايا. دونك البري اللي كان قبل هو 3. داكوغ، الاخر والكونتيتي هي 3 الاخر. الوغ الشونجمون من 3 حتى لجوج واحد، والشونجمون من 3 حتى ل4 واحد. دونك تحركت نزلت بالبري ديال بي دو ان بواحد، طلعت لا دوموند ديال لا كونتيتي بواحد. زدت شريت وحده، كنت كنشري 3 زدت شريت 4 ملي نزل بري ديال ان بدرهم زدت شريت 4. دونك 2 la variation de P de n 2, la variation de x est égale à 2 aussi. La variation de P de n 1, la variation de P de x 1. Donc 2, 2, 1, 1. Par exemple, 4 أعطتني 4. Vous voyez? Donc غادا بالتناسب كيطلع البري كيهبط البري ديال n بجوج كتطلع لا دوموند ديال اكس بجوج. كيهبط البري ديال ان بي دو ان بجوج كتطلع لا كونتيتي ديال اكس بجوج. كيهبط البري دو ان بواحد كتطلع لا كونتيتي بواحد. فهمتوا؟ غادا بشكل متناسب. فوايي فهمتوا؟ بروبورسيونيلمون. داكوغ، يونيتير. داكشي علاش كنسميوها يونيتير. دونك لا فارياسيون في الحاله الاولى ناخذ غير الحاله الاولى est égal à 2, P de n est égal à 2, la variation ديال 2 عطاتني la variation ديال x 2. donc variation ديال x كتساوي la variation ديال P de n. d'accord. donc هادو هما les 3 graphiques ديال les 3 cas des élasticités, quelle que soit faible, forte,
unitaire. D'accord. ولا كاينه واحد لو كا ديال الاستيسيتي نول، ولكن هذيك غار باش لي بروف كيعطيوها. الا شكيتوا بان البروف ديالكم غادي يحطها ولكن ما كتحطش، انا انطلاقا من التجربه ديالي في كاع لي زيكزامان ما كتحطش بزاف، قليل فين كتحط. الا بغيتوها خليو لي لي كومونتير وغادي انا غادي نخدمها معكم. دونك كيما قلت لكم هادو لي 3 كا ديال لي زيلاستيسيتي بري دو اكس بري دو واي ار فابل فورت يونيتير، وهادو راه دي كا شاملين وعليهم بزاف ديال النقاط كيتحطوا. الا خدمتوا لو غرافيك كيتعتبر اوتوماتيكمون البروف كيعتبرك بانك فاهم لو كور وكيحترمك وكيعطيك لا نوت ديالك وكيقدرك. دونك كيف ما وعدوا الحري دين عليه، انا وعدتكم بان غندير معكم هذا الفيديو، ندرشو معكم وبسطوا لكم لاقصى درجه وغلوباليزيتو كلشي كاع ليكا، حتى نتوما ما تبخلوش علينا تدعموا القناه ديالكم باش نزيد نكمل معكم في هذه القناه ونزيد يكون الوفاء ديالي اكثر فاكثر. كيف ما انا وفي معكم دابا يزيد الوفاء ديالي اكثر فاكثر لهذه القناه، حيت الا شفت الانتيغي ديالكم والتتبع ديالكم غادي نزيد اكثر نعطي القناه وقت اكثر واكثر، واخا انا ما عندي الوقت. الو هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا. بارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم، خدموه اون جروب مع اصحابكم وناقشوا هادشي كامل اللي درت معكم. وديما خلي لا لوجيك هي اللي قدامك، هذه نصيحه مني. و ان شاء الله كيما قلت لكم بارطاجيو لا فيديو مع اصحابكم، خليو لي كومونتير ودعموا القناه ديالكم. معكم نادر بروف دي كور سوتيان لو ترافاي كي في لا ديفيرونس. لو ترافاي هذا برينسيپ ديالي. لو ترافاي هو اللي كيدير لا ديفيرونس، ما كاينش هذا كامل. هذا لو ترافاي هو اللي كيدير لا ديفيرونس في اطار التحفيز وفي اطار الحقيقه لا رياليتي. صافي هادشي اللي كان في هذا لا فيديو هذا. وغدا ان شاء الله سينو لا فيديو ديال la méthode de Lagrange, quel que soit l'analyse mathématique ou bien la microéconomie. كاين des profs اللي كيطلبوا هاد لا ميثود هادي، لا ميثود de Lagrange lambda ou bien la valeur fausse راه كيطلبوها. صافي ان شاء الله غدا ان شاء الله على ابعد تقدير ان شاء الله على حسب الوقت. صافي هادشي اللي كنت باغي نقول لكم. كان معكم نادر بروف دي كور سوتيان، نتمنى لكم التوفيق في لي زيكزامان ديالكم. السلام عليكم.